ها؟ شنو؟ زكي. بشعر بشعر بشعرك. هذا خطي ضايج. الليلة عرسك. ها؟ الليلة عرسك، سولف. هذا حيدر صاحبي خطيه، قعدني من النوم، قال يوسف جوعان، بشرى التريق. قلت له خوش. شغلت السيارة وما كان لابس نعال، قلت له روح البس نعالك وتعال، وجيت اتريق وحدي. عمت عين عليك ابو كرار، عمت عين عليك ابو كرار، انت تحب هالسوق. البس نعالك وتعال ابو كرار. يا ابو كرار، فارغ حيدر ليه وجهي. يا ابوي يا ابو كرار، نغصت لك هاي اللقمه، يا ابوي يا ابو كرار. دخلتك هاي البصله. لبست نعالك بعدك حبيبي، تحب المقلبه دبل ديوم. شوف. اقول انت من متعلمه. هم يا اسد ابو كرار، قلبي، تحب انت الاجواء. حطه هنا بصلايه وهنا لقمايه، عطى بصل عطى. يموت عليك ابو كرار حبيبي، لا تضوج من عندي، انا اخوك، بطني مثل بطنك. بفلوسي اليوم عازمه، انا اليوم عازمة اليوسف. والله انا اصرف عليك طول عمري، ظليت اصرف عليك، زين انا سويتك ستورياتك، صحتك، انا صحتك ايش تسوي بيه؟ حسابي 1900 يوميا ينزل، اخر شيء راح يصير 100 وابيعه، ابيعه بعد ما استفاد منه. يبقى بس ابو طالع. حيدر الحقني، حيدر الحق. حيدر، تعرف مش مشتري قريب، روح البس سترة وتعال. كرار، ايش مشتري؟ يقول لي افتح لك الكنتور. والله شو ناقص مشيس. يا مصري. مصري. ها مضروبة، زين معروف، ها مو زينة والله، يابسة. اوه حجي، ها عدلها عدلها المعدة. جبت 3 كيلوات على قد طريق من العزيزية لبغداد، يعني تعرفون. هلا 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 هلا، علاو كسر، علاو كسر، سريع سريع علاو. ما شفتك احس ناقصني شيء، وجهك او دموع وبكي، قلبي يا صار شبه المنتهي. ادري على بختك هيك تسوي بي، ادري على بختك هيك. حبايبي، تسألوني دائما تقولوا لي اسنانك ليش بيض؟ انا استخدم هذا المنتج، مبيض اسنان لويس بن، منتج تركي، يكون استخدامه مرة واحدة باليوم على 3 دقائق وفرشه رطبه، فرش فيها 3 دقائق فرش اسناني، فرشه رطبه، وتكون النتيجة يعني مباشره، يعني قبل تشوف الفرق. هذا المنتج يبيعوه بهاي الصفحه، هذا راح اترك لكم ال user مال الصفحة ورقم التليفون. اللي يريد يوصل من عنده، هو سعره 20,000، التوصيل يعني على مودي من المتابعين طبعا، التوصيل داخل بغداد ببلاش، بس المحافظات ب7000 دينار بدال ما 15,000. فاللي يريد يوصل من عنده، منتج مضبوط. يعني بنيه بتهكر حسابه رايح بقول الصور، وانت تقول له ابوه، تقول له انا بنتك حكاها بس 20 يوم، مو انت غير تشرد انت هسه البنية بس 20 يوم حاكي وياها وقلت لابوها. ظل العرض تفصل عليه. ما احكي وياك القران لحد البارحة بالليل. حتى شفت يعني انا ما شايف واحد. لا، منطقة بين سوريا والعراق ومهكرين وراح ينشرون الصور. تتغدى اخر غدا بحياتك. راح يعزموك. لو دقوا هلا. اكل اكل على السريع اكل. هذا السفنجة قد قذرة؟ مثل نفس ال body. والله مثل قذر. تعال تعال شوف هالحاوية ايش قد قذرة. نفس ال body مالتك. شو انت خوان انت الحاوية هاي؟ دحين حير بعمرك حير بعمرك. بسببك تعال خايس. اقول لكم على حاكم طاب على احمد الخفاجي وتدرون شو يكتب له؟ شفت؟ مصاحب بس بعد ما تقول لاحمد الخفاجي تقول له اطقه؟ لا بس أطقها. بس بس اطقها بالقرار. اقلب على خالدي علاوي الخالدي. ما شاقه ما شاقه والله بس تعال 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 اقلب تعال تعال يوسف ترى اقلب. ترى حطك بالحاوية والقرار حطك. وين تحط بروحك؟ العباس. بس اسمع اقول لك سالفة. الامام على 7. بس اسمع حمام السوق ايش سويت؟ بهالباب القصير احكي لهم مال حمام السوق. ها قل لهم؟ لا راح احكي لهم احمد الخفاجي علاوي. طبعا احمد الخفاجي كاتب له حبيبي. الدراجة حاط عليها الصور مال امه كذا انت ما ينقلب وغير الماطور كتال صاحبه. على ولك ليش قل لاحمد خفاجي؟ لك نوتله.